الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الحوته معمره بواحد الشكل مختلف، ولكن راه كتجي خطيرة، ولا درتيها في شي عراضه غادي تحمر لك وجهك. لذيذة وسهلة التحضير والمذاق يا ليل يا عين. وباش نحضروا الشرموله كنديروا القزبر ومعدنوس، الثومه، العصير ديال نص حامضه، زيت الزيتون، الصوجا، sauce poisson، الملحه، البزار، التحميره، الكمون، سكينجبير، شوية ديال الحار، الخرقوم بلدي وشوية ديال الماء. كنخلطوا كلشي مزيان وها الشرموله ديالنا واجدة. من بعد كنجيبوا شي merlan تكون كبيره، كنقيوها وكنحيدوا منها العظم ديالها على شكل كتولي غير هبره، وكنشرملها مزيان بهذيك الشرموله اللي حضرنا، وكنديرها في شي لاطه في الفران ونخليها طيب على خاطر خاطرها. من بعد في مقلة كندير الزبدة والزيت العود وشوية ديال البصله، كنشحرها شوية وكنضيف les champignons. من بعد ما كيطيحوا les champignons كنضيفوا الكالامار هو الاول كيشد الطياب. ملي كيدخل معاه الطياب كنضيفوا بوزروك والكروفيت وشوية الشرموله اللي déjà حضرنا، كنخلطوا كلشي مزيان. من بعد كنضيفوا ال vermicelle، الشرموله اللي déjà حضرنا، sauce soja، شوية ديال المعدنوس، واخر حاجة كنضيفها هي الزيتون. كنحركوا كلشي مزيان وها الحشوه ديالنا واجدة. وملي كطيب الحوته ديالنا كنديروا شي طبيصيل في الجنيبات، كنديروا ال vermicelle مع فواكه البحر. Et pour la décoration كنديروا ال crevettes، les moules، les palourdes من بعد ما شحرناهم بالزيت العود وشوية ديال الربيع والثومه وشوية ديال ال tomates cerises والحامض وشوية ديال الربيع من الفوق. وهالوصفه ديالنا وجدات، يمكن ديروها في شي عراضه راه غادي تحمر لكم الوجه، كتجي لذيذة وسهلة التحضير وبالصحه والعافية.